الاسم الحركي دمهات عريشة، الاسم المدني ياسين عواد معيوف، محل التاريخ الولادة العريشة 2003، محل تاريخ الانضمام تل برك 2022، اسم الأم برقة، اسم الأب عواد، نتيجة التدريب اللي خذناها طبعا من التدريب، أهمية التدريب، شنو واحد يهتم بالتدريب ولازم ياخذ تدريب بكل جدية، أي شيء كان، تدريبنا بشكل حيل استفدنا منه بالنسبة للعسكري أو بالنسبة للسياسي الفكري، نتيجة حيل استفدنا منها، كيف مثلا ننضبط انضباطنا بالنسبة لأي شيء كان. مش داري السجان يمه كلمة حرية وحدة هزت له أركانه، ومن هتفة الجموع يمه أصبح كالملسوع يمه يصلينا بنيرانه. مش داري السجان يمه كلمة حرية وحدة هزت له أركانه، من هتفة الجموع يمه أصبح كالملسوع.